بلاش جول. وينك؟ تعال هون بمشقيتي، تعال. لك ليش قعدت عند منا؟ قوم اقعد هون شباب. شي لك شبك عم ترجو؟ شو بالظاهر أول مرة بتفوت على السجن يعني؟ ايه. خير خير، شو عامل حتى دخلوك لهون؟ أخي على حب النبي اتركني بحالي، والله العظيم مالي ناقصك. ماشي ماشي، روق روق. امسك هلا اشرب لك بلعة مي بعدين بنحكي. امسك. على مهلك على مهلك.